tata شهيرة، انت اول انسانة سمحتك باللي تحبي عجوزتك. انا نحب عجوزتي، الله يرحمها ويوسع عليها. ايه، ماشي كاع العجايز كيف كيف، لا لا، كل واحد، كل وحده وزهرها، parce que عجوزتي وحدها نحبها نحبها نحبها. ايه، parce que كانت معاك مليحه، لا لا يما. كانت معايا مليحة صح. ما دارتش فيك الشر. لا لا. دوكا نروح نقول لكم، شوفوا خاوتي، دوك الزواج زهر، كل وحده وكيف راح يجيها زهرها. قادر يجيها الراجل مسود ملود والعجوزه تجيها عاقله، قادر يجيها الراجل مليح والعجوزه واعرة نار جهنم، قادر يجيها العجوزة وراجل مليح وخياته ياكلوا لها راسها افاعي. كل واحد وكيفاه، الزواج زهر. انت عليك يا اختي العزيزة انك تروح لذيك السجادة وتدعي ربي ان شاء الله ربي يعطيك وليد الحلال ودارك وحدك، parce que علاه؟ malgré تكون عجوزه مليحه، بصح كي تعيشي معاها في دار وحده تنقلب عليك، تنقلب عليك. و remarquيت كاينه حاجه، شت عجايز بزاف غيرو مع رايسهم. مادامتي كبرتي خلاص، بقات لك بزقه وتموتي، روحي كملي حياتك، صلي، مش عارف انايا، تقربي من ربي، ما تقعديش تناقري انا في مرت وليدك. مرته هو خيرها، هو حبها، انت جبتيه، ولدتيه، ربيتيه، كبرتيه، خلاص خليه يعيش حياته، تقعدي ساكنة معاه. عجوزتي يا جابتني يا حبتني، عجوزتي مشي راجلي. قولي والله. عجوزتي حبتني، كي خطبتني حبتني. ايه، والراجل ما حبكش؟ مش هو شافني، مش هو ما شافني، ما نعرفوش. نهار ايه، على بالي بلي مشتي ما شافك، على بالي. ايه، كيما بعد النهار الاول شتيه كي تزوجتو. لا، جا شافني ما قبل. ماشي قلتي مشتو ما شافني؟ لا لا، مش كنت نمشي معاه ولا. حالة تمشي معاه. كولي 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 العنب كولي. كيف كنتي تمشي معاه؟ ايه، هاك ما نعرفوش ما قبل. هي على اسم زواج تقليدي. ايه، تاع بكري صابريكو انت تخافها. مش اي، ما كاش تريسيتي، راه بعيد على rallonge. تزوجتو زواج تاع بكري تقليدي، ما تعرفي ما تاع يعرفك. بكري ايه. يما، وكيف عرفتو؟ كيفاش شفتيه؟ شفتيه c'est-à-dire كي تزوجتو ولا قبل؟ لا لا، قبل نزوجو شفتو، شافني. عجبك كيف شفتيه؟ نشتو عجبتني، كان محل في حاجة مليح، كان في بالك. كان شباب. كي كان صغير كان ببون، كي كان صغير الزهر ما عندوش. واش ما عندوش الزهر؟ دا وحده عاقلة ونيه وتاع دار، واش من الزهر اللي ما عندوش؟ الله غالب حنوني. بابا ماما تليق له وحده، وحده مشلك توري له النجوم في النهار. Parce que علاه؟ نوصيكم البنات، انا نقول لكم على نوصيكم التجارب تاع يما. كي تتزوجي مدام وتروحي دارك الجديده، كوني مشلق. كوني مشلق كما قالت لك يما، parce que علاه؟ هما يحكموا عليك من اليامات الوالا، اليامات الوالا يحكموا عليك. لا شافوك تسكتي على حقك، واذا شافوك عاقلة ونيه، قسما بالله غير داروا فيك الباطل حياتك complet. واذا شافوك صنديده وما تسكتيش وحاره ومع كيما يقول لك مع الحق، هاك تقعدي طول حياتك راسك مرفوع، يهابوك، يوليو يخافوك، قسما بالله غير يوليو يخافوك. و même الراجل سيداتي، الراجل فانيك نعطي لك حاجه، الراجل عارفك كيف تعاملي معاه اليامات الوالا، تعاملي معاه ما تخبيش حاجة في قلبك، ما تخبيش، تتوسوسي من حاجة قوليها، ما تعجبكش حاجة قوليها، parce que علاه؟ تفوتي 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 حتى تسمعي بلي دار حاجة كبيرة موراك. كيف منها؟ لا لا، ما كاش منها، راني نخرط، راني نجيب من راسي. ها كاين منها يما، مشاكل اجتماعيه، على ما ناش نشوفوا شو صاري. صح. انت يما زعما كون كنتي قبيحة وزعما دوك هكا وزعما دوك الواسي هذاك شنو يهضروا معاك، ولا هي تهضر معاك، ولا طلع la voix تاعها، ولا دير لك هكا طلع لك حاجبها، انت واش ديري؟ نضربها. لا لا، ديري هكا تنفسي، ومن بعد مرة تنفسي ديري هاك. نقفل. شرمي باش ما تجيناش، باش تكوني هكا. قوة. باش تكوني خفيفة. ايه. الحاجة الاولى اللي ديريها، روحي تمشي بها ليها بشويه، قولي واش كي تهضري، انا هكا زعما تعايرك، تقول لك يا بنت الكلب ولا واش تعاير لك مالك. هكا، وتكون زعما قدام خياتها ويكونوا كاع في الدار مع ولادهم وكامل، وانت تكوني وحدك خارجه من ال chambre تاعك بال peignoir تاعك، عروسه جديده. قولي لها انا، هي تقول لك ايه راني معاك تاعي، قبضيها من الشعر، تجبديها شلاف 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 شلاف، والاخرين يجي يسلكوا. كيما يجوا يسلكوا، انت زعما ديروا راك تبعدي فيهم، انت لا لا، كي تخبش نضرب. كي تخبشي فيهم من بعيد هكا، خبشيهم خبشيهم. يعرفوك باللي واعره. قبيحه. ايوا. ولا يخافونا. واللي خافوك باش la prochaine fois ما يعاودوش. ما يزيدوش يشارشيو لك وما يزيدوش يديروا لك les problèmes. هذه هي، parce que علاه مدام لو كان تكوني عاقلة وعروسه جديده، ايه ما عليه، ايه روح يقول لك روحي جيبي الطبسي تاع زعما كيما نقولوا تاع البغري، وتجيبي السني تاع القهوه، يديروا لك هكا روحي جيبي، وما كاع يكونوا قاعدين وموركين وطالقين رجل فوق رجل، وانت تروحي هكا كي البهلوله، ايه ما عليه، وتجيبيه لهم وتحطيه لهم. علاه نتوما سلاطين وين جاريه؟ ايه، كنت نعرفها. كنتيش تعرفيها؟ كنت نعرفها من قبل، تاع كنت نضرب. صح. إيه، كنت نضرب. ايه عمري شربتي. تخبش بالشعر. صح. ولا غير كنت ندقدق، بصح كنت واقفة، كنت ماشي مكسورة. نمشي. كنت دوبي كنت ندقدقو. قولي والله. والله غير كنت ندقدق حنوني. كيف كنتي تضربي؟ بالشعر، بالشعر كاع نقعوا لهم. استغفر ربي. في هكا ونجبد. كي في القبة تاع الشعر. كيحبوا يحقروك. هيك يحبوا يحقروني. كانوا يتحاموا فيك. حبوا يركبوا فوق راسي. قولي. حبوا يحقروني. ايه، ومن بعد واش درتي؟ دق دق. تعلموا بالشهيرة دق دقوا. جبدوا بالشعر وسلوا. يما وري العرايس الجدد كي يكون حينحقروا واش يديروا. انا نقول لهم جبدوا بالشعر. وريلهم كيفاش يتعاملوا مع الموقف. انا كنت عاقله، كي يجي يلحقوني برك. ايه، كي يلحقوك، bien sûr كي انا يلحقوك. كنت قليله عاقله. ايه، انا بالي. كيلحقوني نفهمهم. استعرب بيك. Probably كيما تسعدو تفك ديو problème مشاكل mais لا سعدوستي. ديو مشاكل. وبابا ما كانش يسلكك؟ يا حبيبي، قال ما قلتش بيبيك وتروح برا بيبيك. وتجي في الليل؟ يجي في ليبيا، مرة يجي مرة ما يجيش. وتقولي له بلي ضربوني وحقروني؟ نعم، بلا ما دخلوش بيبي. ما تشكيلوش؟ تشكيلة وقولي دقت جيبك. كان عاطيك ال feu vert. كان واطعني وقولي دقت جيت باباي. ايه زين، ايه روح يا بابا، الله يرحمك في ديك الرقده. بالك تجيبك يا ما خليلهمش. على جالك. ايه، وقفتي معايا. ايه، سما فيها الخير. فيها الخير يا بابا، قال لك تخرب وينساش. على بيت حبي وقف معاها في وص... آه، على في وجه عائلته، ايه عائلته ما يسواوش على باله مسكين. عارفهم هو. هم صابين معاهم. يعرفهم خير منك وخير مني وخير منا كاع. صح، بيبي كان يحب وحده وما نخليوش يجيبها. كان يحب وحده. كان يحب واحد عبدو اليوم ما حبولوش. انت كنتي متزوجة به؟ لا لا. قبلك؟ قابلك. ايه. ما خليوهاش. قولي والله. لا، ما خليوهاش. على ما خلاوهاش؟ خرجت لك هذيك المرأة اللي يحبها وما قالوا. خرجت الطريق ما حبولوش، حبولو فاميليا. على ما مش خارجين من الطريق. وما خارجين من l'autoroute ماشي من الطريق. قالوا لي كنت تخش لدارنا. تهنيتي منهم. ايه. تهنيتي. وتقرحي ليها. قالوا لك الله يشافيك. الله يسلمكم حنوناتي. خاوتنا التكبيس تكبيس بصحتكم. كبسوا. الله يسلمك، امي كبسهم ساكن. تكبيس تكبيس تكبيس، وريك الورد ورد الورود كلهم. امي بحثوا لك، هاي لك مالو بحثت لك ورد، ربي يحفظك مالو. شكرا حنونتي. ربي يخليها لك، امين ان شاء الله. حسام، باينة باللي كي تتزوج يماك حتحقر عجوزتك. لا لا، jamais. يما تحقر كاش كيف. Jamais كردوستي عروستي. يما عاقله. هيك نديرها بنتي انا. كان تحقرني نحقرها، نقول لكم في حياتي. كان تحب تفهمني فهمها. ما مين جيت ولا كيفاه. نحطها في مضربها. ندقدقها. يكون يخدم وانا ندقدقها. وين نكون نخدم؟ هاو ما تخدمش؟ كي تزوجوا تصير. ما صرتش خدمه. كي تريد تصيب الخدمة تجيب ان شاء الله. انت شاف يا قانوني. واش مش شاف؟ كنت فيه. انا خلوني نقعد شاف، ما خلاونيش. ايه كنت شاف حلو كيف بكري. كل عنب كوت او حلو. كل ما نحبوش. ما شبعتي؟ ايه شبعت غير كل من كل جوز وانا خلاص. على ما شبعتش. ناكل في العنب باين عجبني. انت ما فطرتش. انت فطرت، انت ما فطرتش. انا فطرت وصح. انا فطرت. إذا تلي شهر تعطر لي شباب التوت. زينة. ايه. بصحتك. سلمى. حسام دير لي ماكل كحل. على دير الكحل. لا لا. ما تحبش الكحل يما. تحبي الكحل؟ اكلو تاع بكري كنت نحبه. ندير لك. هيك ما كاينش اكلو تاع بكري كاين. ندير لك تاع الاثمد شباب. شو ما؟ الاثمد الاصفهاني. يدخلوا بالمريو. مريو. ايه. شو هذا مريو؟ هذيك حطوا يرحوها. مرود مرود. مرود. مراود هذا. وين قال مرود عينين. كاين مرود تاع عينين خاوتي. المراود ماشي ليونش. لا لا. ايه هذاك العود. ايه. اللي تشكو في الكحل. ايه. قولي لي عود تي مرود. مراود هذا. هو حطوا له مرود هذاك. ايه قالوا لك كاين منها كاين حطوا له مرود. مرود. ايه ما على باليش انا حنونتي بكري. ايه. ايه. كحل بيه. يما بكري كان دير واحد ال fond de teint اسمها وريده. في وقتي كانت. تولي تبع هذوك واسمهم هذوك الكوريين هذوك الصينيين اللي يديروا هكا وجههم ابيض ويخرجوا للمسرح. يتفيلا يما وريده. ايه. صعب. باش تكونوا عليا شهود. واش درتي؟ طيت. واش طيتي؟ جيت. ماشي حرام عليك؟ تهكي تعطيني. ماشي هذا حقك؟ نحكي ما ناكلوش شبعت الحمد لله. جات هي تعطينا نعطيها. وزدت شو شربت؟ شباب زيد لي. هذه شفتي الأولى. وليت تاكلي راسي هذي. يما القط ما يشبعش، ديريها في راسك، القط ما يشبعش. كتغسل بلاوها كاع. خوكات؟ وعلاش ما يخلو هادو يما كلاو الدنيا كلاو ما خلاو لنا والو. يما حلالك. بسم الله. بسم الله. زيدي اشربي زيدي. غسلت لي. اشربي هبطي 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 ولا يحصل لك القارص. خلينا ما تحبسوش. الحمد لله. خلاص. الحمد لله بعد. لا راحت لك السعلة. راحت لي. الحمد لله هذاك هو الصح. طاطا شهيرة باينة بلي كانت تعرف الطيب. إيه ما كانت تعرف الطيب، كان طيب حالة. إيه ما قولي لهم كيف كنت طيبة. الله الله. كطاب يطيب وكطو يا كطو وتدير موسكوتشو وتلبسو الحجابة كنت نديرها. إما السعلة باش تهضر السعلة خرجي باش كان هنا السعلة تشوفي. ما عنديش. Ça va. Ça va. عطينا وصفة تاع الموسكوتشو. حبات بيضاء حبات. استناي بالعقل بالعقل، عطيهم للعرايس الجدد باش يديروا موسكوتشو في ديارهم. حبات بيض. اعطيهم بالتفصيل يما. 4 حبات بيض. ايه. وكاس زيت. ايه. كاس حليب. ايه. كاس سكر. ايه. وندير فرينة زوج بعد كيسة فرينة، كي تعقد ندير في ال moule. صحة. نطيب، هذا ما كان. اكي شافية. هاني شافية، واش عم بالك. والعرايش كيف كنتي ديريهم؟ ايه، ندير كيلة مزهر وكيلة السمن. نقول لك نسيتي الخميرة. oui، انا ندير زوج شكاير خميرة. la levure. هذه هذيك صح، نسيت هذيك. ندير صبري تشوفي دقيقة، هذه بسبوسة ماشي موسكوتشو. على بسبوسة بسبوسة يا الغيورة يا المحسادة يا وجه الشر يا كي لك يا البراكاسي يا اللي ما تعرفيش البيض même pas تقليه يا اللي ما تعرفيش تقشري même pas حبة بطاطا، وراكي تشوفي في مسكوتشو يا كي تقول فارينة، قالت سميد ما قالتش، قالت خبز يابس ما قالتش، قالت noix de coco ما قالتش، وراي البسبوسة اي تقول فارينة. بسم الله، انت باينه باللي عدوه، انت باينه باللي عدوه، يا من جهتها يا من جهه المرحوم، انت باينه خامجه تحشميش minable. مرحوم عرفتي العربي كبير. المرحوم العربي باباك عطيتهم الاسم الثلاثي، ها شكون؟ كاين مرحوم واحد اخر نعرفوه، ها نعرفو غير هذاك المرحوم. كان يحبني هذاك. شكون؟ لبالك لبالك. مسكين. ما حبش يخلط، ما يحبش. كيخرج برا على بالي شو راه يدير. ها شو حاب كون يخطع فيا؟ هاو مصطفى ما يقولش حتى لليل. الله اعلم. هذه كان قلت له كي كان حي ماشي كي دوكا ولا عظم. كان كي كان حي واجهتيه تقولي له واش راك دير برا؟ انا ما نضربش خط الرمل وكنت معاك. بلا اصحاب برا يديك خاطره وفي كتير الدار. ما نقولوش نخليه يقعد، ما نقولوش. روحي نقول لك باش الزواج يدوم، باش الزواج تاعك يدوم، كاين شي نساء على بالها بلي راجلها ويخدع فيها، بصح شنو ما تهدرش. هذاني كاكاك مخبيتها داخل. علاه؟ parce que على بالها بلي لو كان تهدر في قلبي راح توصل حاجه كبيره. وعلى بالها بلي لو كان تخرب و découvrir وتشوف بعينيها راح تخسر العائله تاعها وراح تخسر كل شيء، ولادها راح يروحوا يتفركتوا، دارها تتفركت، كل شيء يتفركت. يسمى كاين شحال من مرة باش ديروها في بالكم، راهي رافده الهم وراهي ساكته وعلى بالها بلي راجلها يخدع فيها، mais ما تحبش تكتشف مسكينه غير باش ما تفركتش العائله تاعها. اما قولي لنا وصفات على العلاج كاع ما يدومونديو فيها. قلت لهم هادي؟ لا قلت لهم على المسكوتشو. كيلة تاع سمن وكيلة مزهر. ما نديروش البيض علاش، ما نديروش البيض انا، وندير فرينة ونخلط. هذا وين تقبض روحها. وهذاك الحليب الحلال نقطعها وندير فيها العلايش. والعقدة؟ السماء، اللوز ولا كاوكاو. ونخلطو بالمزهر وندير مغرفة زيت قدام. ما ديريش السكر؟ ندير السكر ايه. والطلية كيف ديريها؟ طير البيض ومع المزهر ونخلط وندير. شافية شوية. شافية، وانت كنت دير معايا ياك كيفاش؟ مانيش ناسي، انا متفكر قالوا لك القارص. قارص شوية في الطلية. لا. ايه شوية برك. مقروطة تديروا القارص. ايه. انت كنت دير معايا حنونة. كنت صغير. ايه كنت صغير. عباكم كنت صغير هذوك الايامات التوالى تاع رمضان، 10 ايام التوالى تاع رمضان، يما تبدا دير في الكاطو، تحط السنيوه وحنا نقعد معاها تحاوزني بالصح. باش كنتي تحاوزيني من ذاك؟ ايه. علاه؟ خليك تخلط. تحاوز نخش نقعد معاها، نشوف لها كانت تدير كاطو وتحط السنيوات والكوشه شاعله والريحه تاع الكاطو، يا ما تشابين بزاف. البقلاوة كان قال لكم واش البقلاوة طيبة في كوشة تاع برا. ايه، البقلاوه انا كنت نديها. كنت نديها عند الكواش، ومع التالي وقررت تعطيني باطا حسيله، وانا نعطي باطا حسيله من الاول. يدي معاك بسيلة. تعطيني باطا حسيله، نرفدها ونرفد واسمه سنيوة. السنيوه، ونروح عند الكواش، بعد تعطيني واحد ال ticket، يقول لي غير غدوه ولا غدوه عاود ولي. انا اقول لك عشية. صح. ها وش يقول لك روح تديها. هي كنت نديها له الصباح قبل الفطور، من الفطور نروح نجيبها. ماشي، نروح انا نروح نجيبها عشية كي صلي تراويح. يما قولي لهم بلي كنتي تصلي التراويح. صلي تراويح، كي صلي تراويح كي نكمل الصلاة نجيبها. كانت يما تصلي التراويح تكملهم كاع وتجي حالة. تصلي العيشة، لا كنت نجيبها كانت تصلي. ايه، هذه رجلي خانتي، رجلي كسرت خلاص فشلت. ديرو جاي. يما بصح رجلك معليش نقولوا، بصح ما كرهتيش الاخر الدنيا ما كي قلت على راسي ما دخلتش، ما نتواضعش نصلي، هذيك ما دخلت في راسي. بصح ربي قال، مش انا اللي نقول ولا هذوم يقولوا، ربي قال كي يكون عندك عذر بالتيمم وراك تصلي. ايه، الحمد لله. هكا تتحاسبي على بالك. لا بالك. تتحاسبي كما كنتي لولا تصلي. الصلاة. الاولى تحاسبي عليها الصلاة parce que ما كيش عاجزه، هكا تقدري توقفي دوري هاك تطلعي هاك، الناس بعينيهم يصليو يما، اقسم بالله غير بعينيهم ما يتحركوش، غير هاك طلع عينيهم. قال لك واحدة بكري كانت ما تعرفش تصلي. ايه. قالت لها تعرفش نصلي، قال لها قولي ميمونة، هو اسمه ميمون وهي ميمونة. ايه. قال لها قولي ميمونة تحكم ميمون، بها دخلت الجنة. وش؟ ميمونة تحكم ميمون. ميمونة تحكم ميمون. ما هي ميمونة تحكم فيه ميمون، هو ميمون هاجرها ميمون. دخلت الجنة. دخلت الجنة قالوا بها ميمونة تحكم ميمون. بصح الجنة مازال تخليها حتى بشر، مازال تحاسبناش. فقالوا مازال القيامة ما ناضتش، كيف دخلت هذه؟ شو هاد الحكاية تاع بكري؟ ما بكري سمحي لي، كانوا شوية متخلفين وكنت تحكم تاع بكري. بابا خويا دركا. في مارسيل، هاو تحت القبر وراه. زعما عاقبوش ربي. وانا وين على بالي؟ ربي يعاقبنا. وانا وين راني عارف نعلم الغايب؟ يا حي عليا على ربي وين تعاقبنا؟ وعلاك تحوسي على العقاب؟ باش انا دارينا كاينين مال يتامى. لا ذاك والو المسكين بابا كان عاقل. واش دخل بابا؟ نهضر على روحي، قلت لي وين تتعاقبوا؟ ها انت باباك عاقل، تحداك عند روحك. يعطيك الصحة. انت مليح وعاقل. ربي يحفظك. ما تحبش تحقر، من حقك تسمح. يسلمك حنونة. صح. مسكينة. صح حنونة. يما دوكا راجلك ايه. بابا راهو في حياة البرزخ. في؟ في حياة البرزخ. في حياة البرزخ. ما على باليش وين جاية، بصح نحكي لك واش نعرف. ايه احكي لي، احكي. localisation ما عنديش، بصح نحكي لك واش نعرف واش قريت. حياة البرزخ هذه دوكا قاعد فيها بابا، او عارف روحو عنده طاقة تاع جنة وطاقة تاع نار. وراه قاعد يستنى في القيامة وتتنوض، كي تنوض القيامة يدخل جنة يدخل النار. وحياة البرزخ هذه يتلاقى فيها مع يماه، يتلاقى فيها مع بابا شهيد. مع باباه، يتلاقى معاهم كاع. وشتي روحو زعما ليها parloir، يحيى لا parloir. ايه روحو parloir، روحو لا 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 parloir معناتها بعيد الشر، parloir معناتها الحبس. شتي كيروحوا ليه زيارة. ايه. زعما كانوا يروحوا بالجمعة ولا. ما نعرفوش. ايه كيروحوا زعما ليه زيارة. يعرف شكون جا ليه. ايه يجي طباق. واش يدي؟ طباق معاه، يساوي جابوا لي يديو الطباق ويروح. ما كقالوا لي. محسب كيروحوا للقبر البابا. بابا يجيب القبر وراح يستناكم. طباق وراح يستناكم في القبر. شكون يجي ليه؟ يجي معاه الطباق. ايه. ويستنانا. ايه. واش نجيبوا له داخل الطباق؟ ايه يجي يروح وين راه؟ ما كقالوا لي. لا لا ما يجيبش الطباق. ها. يجيب السنيوه. قالوا الطباق. الطباق على الطباق راح يخطب. قولي. طباق تاع الدوم، ماشي طباق تاع العروسة. خاوتي، كامل هذه الميت يجيب الطبق كي تروح تطلع عليه. ما يعرفوش هادو، ما لهم يعرفوا. هذو يعرفوا النملة وين تبول، يعرفوا كلش. قالوا لهم عليهم. هم يقولوا ايه. ايه، كاين من عنده يجيب الطباق يستنانا، نقول لك روح عند باباك، نقول لك روح لباباك. اسمها لازم نديلو. بابك يحب التشينة وبابك يحب التمر والتشينة. يقول حطونا فوق القبر. صدقها. صدقها للناس. ايه. وتوصل ليه. توصل ليه، صدقها للناس توصل ليه. يحب العنب ثاني، كان نديرو العنب. اسمها ديك النهار رحت يديا فارغين وقنا جابت طبق وعاود ولا هكاك. مسكيني، ديرو العنب، شريمو تاع العنب، العنب والتمر، ويحب الرمان. هذوك عندهم الجبانه. وصدق اللي ما عندوش. قولي والله. نعم. اسمها ياكل راك كوالي نقول نعرف حنوني. اسمها ياكل اللي في خوي يضرب. ما كاش منها كاع هذو المعتقدات. ما كي قالوا تجي تبقوا. شكون قال لك ما متامنيش الناس؟ ما تامنيش à part حاجه، الحاجة غير اللي كاين في القران امنيها، تتبان تامني البشر. يا والبشر يكذبوا، البشر يتخايلوا، البشر يزيدوا عليها. يما امني واش كاين في كتاب ربي. ما كاش كاع من هذه تاع يجيب الطبق ويقعد يستنى علاه. يما رحنا ليه بالوار وفي الحبس. لا لا. الكوميات. عرفت انا بلي الميت كي تروحي ليه يعرف بلي شكون جاي ليه وشكون جاي، شكون جاي يطلع عليه، هذه نعرفها. هيدا كان اللي واش جابولو صعب يديك فرخين عما ليك. لا لا، نصدق عليه بصح هذوك يوصلوه، الصديقات وصلوا. على بالي. بصح الصدقة اللي نجمع عليها، مش نجيب انا الرمان ونجيب التفاح ونجيب البنان ونجيب الاخر ونقعد نصدق. قلت له يحبه. بابا بعد نسقسي. يحب ما على بالي. العنب ويحب التشينة والرمان. انت انا ما نحبوش ولا كيحبوا. انا في ان التفاح ما نحبوش. بابا يحب الكسره، بابا. كيلو خبزة سخونة. يحب الكسرة فيها التمر. على بالي بلي يحبها، قصدها الصداقه، فهمت؟ كل باليمين خويا، لا انت انسان متخلف. هذا اليمين هذا. وجاهل. ها. ومهبول. انا كنت نقول وما بهذا. تعرفش تميز، ما كان ما دخلني فيك خويا، ما نقعدش انا justifier لك نشرح لك هكا. بصح راح نعطيك حاجة باش تقول لي كيما نقول لك صداقه، حنصدق عليك حاجه. الكاميرا تقلب خويا، كي كنا كل بلينا تتبان لك بليصه. تقدموا شويه، تقدموا يمسك عليهم. تو كمان ياكل. بح. الحمد لله. ما تنفع مليح. وقلت هذا كون خير من لقيتها. بعدين ناكلها في الليل. ايه يما قالوا لك احسن صداقه. عباك واش ديري؟ الماء. كي رزقنا ربي نديرو عين. في الجبانة. في الجبانه. نديرو عين. الحال نديرو عين في الجبانه، نديرو عين في كاش قرية ما فيهاش الماء، نديرو عين في كاش طريق. بير. بير على رانا في وقت الكنعان، كيف بير؟ بير شكون يدخلوا ليه ناس يشربوا منه؟ يما ها العين، العين، العين يفتحوها ويشربوا، كيف بير؟ شو يحطوا شيء شريكة. جريكة. كمان بالماء. حطوا له جريكة معمرة بالماء. ايه. الناس يشربوا من الجريكة. نديرو عين فيها. في الجريكة. ايه. ايه صح، هذوك الاخرين اللي يبيعوا هكا. ايه هذوك. ايه صح، عندها الحق. يحيى عباك انا نتخلخل يما، عباك العقل تاعي بدا يروح، العين التراكمية اثرت عليا، وليت نقصت شوية من عقلي، مانيش bien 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 كيما كنت. العين دارت فيا حاله، والسحور راني حاس بلي سحروني. انا كي نحس ما نغلطش، انا عندي sixième sens، يبان راني مسحور، بصح ما يخاضي والو، عندهم ما يديروا، كلشي بيد ربي سبحانه، ولا لا لا؟ صح. كاسي قول طاطا شهيرة تغني لنا أغنية. حلال غنى راح. تفكري شغل، تفكري المرحوم ويا مات المرحوم، نغني له كاش أغنية. حلوك تغني له. قد ما بغيتك كرهتك، ما تلومنيش انت يا سبابي، درت لي عفسه اللي بيها نسيتك، يا معاك ضاع شبابي. قالع قلبي ونقول حبي، وانت داير رايك مع النسا والعالم ربي. تمنيتك في كسبي، malgré ننظر في la fin ننسى. هاي بتاع بيبيك، بتاع بيبيك، خلي صح. ايا كاع شوفوا، كاع كيما راكم، كاع نويو اغنية على واحد ودوك نغنيها لكم. كاع نويو اغنيه على كاش واحد وانا دوك نغنيها لكم. يما انوي. ايه. نويتو؟ هيا هيا اكتبوا. نويتو؟ c'est bon. هيا خلاص، ام كاع نواو. كني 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 غويت.